السلام عليكم. تمنيح ان شاء الله غير قاعقك اني مليح نهار هذيك خشان كريسات تسندتي سبحان تص بريوش ولي كريسات مش سقان نبان بريوش تسنتي تصبحانت تسنتي دو خاصني تندمي تشاني ما سويت ما تسنتي دابا شنو لي بونش تسنتي سبحانين فسوسنت اتقاسنت زي سواها تشنت كمر فانا نمشي في كاع شنو لي بونجي فسوس مني خداكم يعجبني ان شاء الله يتماسوا يتمات فهم ديك هذه الطريقه حتى هذيك الفيديو مني خداكم يعجبني ان شاء الله. بسم الله نكوماسا غادي الكاس الزبده زين الزبده زين الزجت اقف زين الزبده زين الزجت كاس هما ما نحمان جودان كاس شفاي الجوده كاس السكر على حسب الذوق غاري اثنين بطاطتين قرانين السون خنت كامل تورانت غاري شوت نمرح شوت نرخدش غاري اثنين طنجايين تيب قرانين الخماره نورو غادي دا كيلو فرينه ولا كتايني على حسب الخلط ما تشتي كيلو ما تشتي قل نخي تشتي كتر تشتي خطن فانيا ديش تنمتني اكس سوفان بسم الله نسير شتني بس خططها وقع ماني تسكر شفاي باش هذه اليوم عندك بطاطا حمى يلا هذا سمختو كمان صافي تربز خمون خاصها تربز مليح خاصك نيق من وشفاي باش نطرق قلت ميكسور حاين دي ميكسور حسن بسم الله كما تخمم صفوس حيت كاع بس هنا فين ربوعين تشتي تصفشت تصفشت نيخسك لاخا قلت ميكسور تعاود نتا تصفشت باش هو خاص تقريبا نتا ربوعين بطاطا تغسلو فوسامو باش تفرق ورشي فاتي تصفخ مره فانا تاخذ تفرق من براد يحبوا يدني بطاطا غير ما نقيس غير داخل قص فيديو باش واش ندير تصطاس تصفخ مره هذاك صافي قصو اختي مرات ولا نطق ترقخت صافي سامح نتايا تخنيت متجارين ولا نيت متجارين تخن نخرمو نقر مريح هاك خزجت الزبده على حساب الكيسان تاع الزوت كنت مرا زوت كنت كيسان دي مزيان قلت كيسان دي مزيان كاس العنبه شينا غاري دوبل من كاس العنبه السكر تقشقها السكر على حساب الذوق الخمر مره بس يكخر خدش بس كريش تنجش تاني بس ماشي ضروري تقنت جنجلان شنو طنجايه تبقاني سخناني
السفان درتو دايز 11 غرام 11 غرام صافي. اسكي قمانيت خمارة صافي. لو خاص نخفى علينا شويه حتى يشتي 10 دقائق يشتي الفارينه. خصها تنجز شويه ترسق، خصها تريبو تقصح غاز تناقب صافي. باش نتا سويتنا بغدي ماشينا حفوز محفوظ بخصوفوس كيغدي ماشينا راه خيط غات القشت غادي دا كيلو من فرينه نيشاني داير شتي كيسامي شتي كيلو فرينه. ما خصك تدروس قلت الكاس العنبه وقلت غير كاس العنبه ما خصك تزين الناس قلت الكاس هو داير كاس وشفاير كاس ومان زين الكاس دايس باش سقان الزبده باش ندير دياسه ازين شميكي خنشقا كير كيلو وانا كنمشي ديوسا يرسق من شي كراس الزشتورات باش يرسق يفسن يا خو يرسق خصها ديري يا خو باش ندير في الفضاء سبحان فرنت زعما قاعاتينا حيت كويس ماشي نوز ماشي كسوفوس تقصاي الكسوفوس صافي. خاصك تحشو تنزج تمو باش هو يدير السقايه خصها واخا خصها الفيلم خصنيكا يا تجح حتى لي دوبلي تسمي الناس اللي يسميو مليح يبدا مرة تاع الزون تاع داش تسلم دغيا تحمى طفران ديري الجوده وها 30 دوغري 30 دوغري سقسيتاس قلت ليس انا غاش نروح كنت ديري ترونكيل تسمي شويه تراس جنت خشنت طابرمون لا دي طرافاي حتى اسم تاع لي دوبلي صافي. لو خاص شغل لي دوبلي ما سويت ما غاز ناخذ من بعد يتاز دغري صافي سبحان الله طاس تمني ان شاء الله لكم يرجع صافي. حتى خاص الميكس ميم رقاد يسمن مليح سخنيكا ميت غاس باش ما سخنيكا يا ولي دير السق سخان واشتي وانا ماشي كاع نزيدو نسخوه في الكازني ديس مره صافي. صافي هاد السيخه تقصص شويه تلقى من الزوغ سوا تبقانين حتى مزيانين كريسه بقات مزيانين نقدي مزيانين تنتنق مره كيف هكا فهمت باش نتقفو فارينو باش نتقف والو يرسقت فهمت تقنفوس نشد الزجت وصافي زجت شمرتش تزدي الصباح فسوس خصها ديري شويه يكا يا خو باش دياسي فسوس ما يوزدر مري صح دياس شويه وها صافي. لو خاص مو اسويت ما قص ماريا مو كريسات مزيانين على حساب مين شتا الزونت استاك ديال تاع شويه غاز داق واخا قرص صافي. جيت نتا تاع تيجي 10 مينوت واخا فوسينو تكداس الزجت تما خاص باش هو شويه خلاص خدم شويه صوب خلاص نفوت تزلين باش داس تزلين الطاس شوف نستعملو يتم خاصنت الهوان شويه تم نتغنسيو يا معود نتجخ باش سقانه السمن حتى ما داري نعاود تاع السمن تاع خاص نتاكل نتجخ مره صافي. الخاص يسمى نتجخ هذا السمن غاس تدقق من بعد صافي. جي اختار يسمن تورانت يسمن كيخدم جاتش كمر راسك اشتيت جايين تشمرات ني خاش فاي ني خرج ني مين خصك السكن تاس باش سقانا اني غاش شويه نشخدش حيت كسغا صريح نيت مجارين توري تاريخ حتى مجاني ديس تاريخ كسغا صريح نيت مجاتش صافي. اتخاف مليح صافي
مرة، خاصك 5 مرة. هوب معليش صافي. خاص يسخ جنجلان، ناخد جوز، ناخد قويطة الراس، ناخد من غاشنط. الفرن التحميق تاع 180 تساوي خير 160. تعرف راني جهرت 160 دوغري تسايد نيشان. صافي نستحمو. صافي هاديك الفرن هادي وين غنزنقل من بعد السويت. صافي مابقاش نتعيط مع سويت ما قومي موا يسيد تا سبحان تا سيدا ما شناو ليبونج يفسوس واستقدس بطاطا قاعه بقى ماني تجي ختا مني وها نقاف مسكي خوالو تا سويس خشوت نسكوا. صافي يفسوس طاسي تاع قرقفوس وسقمت بوديس بطاطا يجنينا دايس هان تصبح طاس تصبح صوت تصبح طاطا كاع شنو ليبونج. هذه حماء يطاكو الكفوس صافي نمشي كاع نمشي كاع الكوماسانت استني تتقاس خوها ما تشنت دغيا تكمر هكا وحده ستوالنت شي تجيب يا مو بريوش متري كاع مين غادا اخرى ما شنو البونج شي فسوس ويعجن شاي تزدي الصباح. نتمنى ان شاء الله يتمسويت هذاكم يعجب. نتمنى هذاكم يعجب ان شاء الله. مري عجبكم جمعي كومونتير مرا ويوم يعجبني خير عجبكم. مسيين تا سويت ما وخاص ندمين شي تزدي الصباح هذا شنو تيدير فوق واخا عمصو كنت بريوش اش تدير فوق بريوش نمر الشين نهار كيخ قريصه تي سبحانين. تمني خيت ما سويت ماذاكم يعجبكم مني خاف ورطناني ان شاء الله وذيت التمشه جمعي جمعه فاكم مرا يعجبكم. هي ابوني ما غوسه تيري فيا عمد مخل الجرس نقيتني سوديت زقوختني يعني عمد مخلا كلوشات قمت لا كلوشات باش راكم تصوني من مساسخ هذاكم تافيشي ديال ليكرون تسمي من كيخ من ساسخ دي يوتيوب. تمني هذاكم يعجب ان شاء الله. بني خاف ورطناني بسلامه.